السلام عليكم، مساء الخير والنور والسرور. كي راكم؟ نتمنى راكم غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم عند اختكم نفايخه ام رجاء، ومرحبا بيا عندكم. كاش توجات، كاش تحضيرات، كاش ايوا كل واحد راه يحضر على حسب ما عنده. وانايا تعرفوني نبغي نجيب لكم غير الحاجة الاقتصادية الطريه الهشيشه. اش تنقول لك سيداتي؟ هيا لاكي اول مرة تشوفي الفيديو تفضلي اشتركي معنا وفعلي الجرس هكا باش يوصلك جديد الوصفات. ولا راكي موافقة بنفايخه قولي بسم الله وصلي وسلمي على سيدنا محمد. بزطي لي داك الصبع، يعني ادعموني ب les likes تاعكم وال partage الا بغيتو. ايا ونبداو بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الانام. ايا غادي نجيبو حبه بيض، هذه سهلة. ايا وغير زوج معالق تاع مارغرين، هيا زوج معالق مارغرين، زوج معالق مارغرين. هنا هاد المقادير يخرجوا لك قريب 40 حبه. ça y est، سما انتي على حسب les barquettes تاوعك قداش يكونوا ولا les tartelettes. ça y est، زدنا نص كاس تاع الزيت وزدنا قوطي ياغورت. دوك نكتب لكم الوصفة في صندوق الوصف هكا باش تصيبوها واجدة، متضلوش تعاودوا. ça y est، زيدي معلقه تاع السكر ماشي معمره مليح، وغادي هاد الوصفة شوفوا هنا غادي نديو ربع معلقه كبيرة تاع الملح. هاد الوصفة نستعملوها للحلو والمالح. شوفوا السر وين راه، ديري زوج معلقات ونص تاع المايزينا. صح لا ما كانش عندك تقدي تستغناي عليها، بصح كي ديريها تحسبي راكي ديري الصابلي. هذاك الياغورت كيما نقولوا يضعف لك الكمية وما تحسيش به بلي راه كاين زعما حاجة ميها ولا اي. خلطيهم تشيدي بهذاك ال batteur. ايا وسهلة مهله. درك نبداو نديرو في الفرينة ونزيدو شوية تاع خميره الحلويات. هذا مكان هنا لما كاش عندك ال batteur تقدري تخدميها غير بيديك ولا بال fouet manuel. ça y est بدات نفاخه تهضر بال français، زعما بالضرب اليدوي. ça y est ضرب كهربائي ولا ضرب يدوي، صح. اي هنايا ضربناها غير واحد دقيقة هكا، وغادي نزيدو الفرينة. غادي نزيدو الكاس الاول ونزيدو الكاس الثاني كما نقولوا نخلطو. شوفي خلطي الاول ومن بعد زيدي الكاس الثاني. وشوفوا انا الفرينة اللي نستعملها استعملت سفينة. ça y est تقدري تستعملي اي فرينه عندك. هنا زدنا الكاس الزوج، بقاي تزيدي فيه بالتدريج. ونزيدو خمارة تاع الحلوة، غادي تزيدي غير كما نقولوا نص معلقه صغيرة، نص معلقه صغيرة. هذا ما كان. ça y est هكا هما يقولوا زعما تقدري ما تزيديهاش خاطش ما نحتاجوهمش حنا ينتفخوا، بصح غادي كما نقولوا زيديها باش تجيك هشيشه. اما شا غادي نقول لك تحسبي راكي تاكلي في الهواء، ما تقهمش عاوتاني مداك فيها الياغورت. ما كيما راكو شايفين الاخرى مدارين نكثروا فيها بزاف الدهان تجي تقهم. هنا كملي الكاس الثاني، شحال رانا دايرين زوج تاع الكيسان. هنايا خدمي بيدك هكا باش تعرفي الملمس تاعها كيفاش يكون، فهمتيني؟ فهمتوا؟ ايوا. هي وغادي نزيدو هاد الكاس غادي نزيدو منه. شوفوا زدنا معلقه في الاول، ما غاديش نزيدوه كاع هاد نص كاس خاطش كل وحده والفرينه تاعها. اي والبيضة اللي درتها في الاول ما قلت لكمش متوسطه الحجم، يعني تقدري ديريها كبيرة تقدري ديريها صغيرة normal، ما غاديش ما تخسرلكش الوصفة عادي. هي هنايا دخلي كاع ديك الفرينة هي وما تخليها لا تريح لا والو. ها عاود رشي معلقه الزوجة وخلي اللي بقى هذاك ما تزيديهش. سما شحال رفدت لنا؟ زوج كيسان وزوج معالق فوقهم، صح عادي. ولا درتيهم زوج كيسان bombés غادي ترفد لك غير زوج كيسان، صح. مهم نتيا كي ديري الملمس تاعها ما خصهاش يكون قاصح. هاليك كيفاش تجي طرية. تستعمليها les tartelettes حلوين، وحتى الكيسمه حتى les barquettes ديريهم مالحين، les quiches كيما تبغي ديري بها ديري. هنا راني جبت les barquettes اللي ما عندهاش تجبد les moules تاع ال madeleine وتخدم بهم normal. هنا غادي نرفدو العجينة، غادي نوريكم كل وحده وحده منها، يعني ما غاديش نكثر عليكم. شوفي ها غير مشيها. ولا كنتي كما نقولوا من هذوك اللي يبغيو زعما تورقي العجينة وتقصيها وديريها فيها كما وريتكم واحد المرة، ديريها كما درنا العجينة المورقه كما تبغي. هنا غادي ندير وحده barquette. وهادوك تاع les moules تاع ال madeleine، شوفي قبل ما نمشيو ما ديرهاش غليظة بزاف باش ما تجيكش معجنه. ça y est شوفي انا كش راني نديرها. المهم ما يبقاش يبان الحديد من تحت، بصح ديريها متوسطه. يعني شوفي هادو تقدري ديري فيها من الداخل وتقدري ديريها من الفوق، يعني هكا تقلبيها وديري بها. عبالك سيداتي كي طابو بقيت ناكل فيهم هكاك حامين، لا حشوه لا والو، تعرفوا مزينهم تحسبيها كي تاكلي في la pâte sablée، والله لا جاو علامة. كيما نقولوا عطاونا كمية كبيرة، يعطيو قلت لك 37 38 حتى ل 40، لخاطرش على حساب les barquettes تاوعك. شوفوا انا les barquettes تاوعي كبار، شفتوهم؟ ايوا اي ها شوفي هنا كيفاش ديرها، قصيها وحطيها فوقها. هذا مكان. هنا لما كاش عندك les moules تاع les tartelettes تقدري تخدميهم غير تشيديه بعد قلبي. ايا واللي عندها تاع السيليكون تقدر تخدم في تاع السيليكون، بصح زعما بصراحة هكا فوق هادو تاع الحديد يحمروا خير. اي كملناهم هنا. يا جيبي فرشيطه وفوتي عليهم كاع تقبيهم باش يتهواو هذيك العجينة ما تنتفخلكش. ها هنا راني قابضه التليفون بيد ونتقب فيهم بيد. ايوا وهنا تعرفوا كنت عيانه، كانت العشية ودرتهم، ما قديتش نمونطي الفيديو باش نحطه لكم في الصباح، على بها خليته حتى لدروك. وماذا بيا ها هما هنا من بعد ما تقبناهم، ماذا بيا من بعد قولوا لي في التعليقات شنو هما الصوالح اللي هم خاصينكم وانا ما درتهم لكمش بالتحضيرات تاع رمضان. صح، اي حاجة راه في بالكم هكا وباغيينها تشوفوها قولوا لي، الا نقدر نديرها لكم نديرها لكم. هنا من بعد ما ثقبناهم ودرنا الصينية الاولى ومن بعد زدنا الزوجة، وانا نبغيهم طايبين نيشان، ما نبغيهمش بويض زعما. اللي صراحة كي ديريهم طايبين نيشان كيما هكا وتحمريهم، هنا ديريهم غير على 180 درجه، ديريهم في الرف الوسطاني تاع ال cuisinière، ولا كانت عندك الكوشة الكبيرة ديريهم normal، شعلي لهم من الفوق ومن تحت ونقصي لهم، ما يبغيوش نار قوية. ça y est هذه هي. هنا من بعد ما كملوا انا نقلعوا فيهم les moules، ينقلعوا كيما نقولوا بكل سهولة. ها شفتوهم؟ ايا شوفوا انا نروح ونحكي لكم واحد الحكاية. قال لك سيدي هذه معلمه في التعليم الابتدائي تسقسي التلميذ تاعها، قالت له تعرف ابرهة الحبشي؟ قال لها ما نعرفهش، شكون هو وانتي تعرفيه؟ قالت لها هذا كان في العصر الجاهلي وهربوا عنده المسلم. إيه قال لها انا ما نعرفش تجوارينا تقولي لي تعرف ابرهة الحبشي. قال لها كي تمسخري يا استاذه. اقا قلعت تعاير فيه، قالت له كون جيت كي سيادك تراجع وتقرا في الكتب وتطالع كون عرفته. هي قال لها صح معليش نسقسيك وانتي تعرفي؟ قال لها حليمة. قالت له لا ما نعرفهاش. قالت له اللي رضعت النبي. عاودي قال لها لا. هاو قالت له شكون؟ قالها عسي راجلك كل صباح تعرفيها. قالها وانتي تعرفي تعايريني؟ قالها لا لياتك طارولك بالراجل وانتي قاعدة مقابلتني غيانه. شوفوا هاني هنا، نتمنى عجبتكم الحكاية. هاني هنا يعني نقص فيها معكم، جات طرية هشيشه ما شاء الله. شوفي تتفتت غير وحدها، ما تجي لا معجنه لا والو، خاطش خطرات كي نلموها بالماء تطلق الخيط وتجي قاصحة. هذه هشيشه. ايا ام ضياء هايا وين قالت لك ام ضياء كتغير تانسيستي لي عليها. هايا هما les barquettes و les tartelettes هشاش ورطب ومزينهم. نتمنى تعجبكم الوصفة، اتهلاو في رواحكم، بارطاجيو معايا هذا الفيديو هكا باش يوصل لعدد كبير من المشتركين، يسجيكم ويحفظكم. شوفوا هنا تقدروا ترفدوهم في ال congélateur وتقدروا ترفدوهم في الفريجدار، يعني في الثلاجة مع الخضر، غير بلعوهم وزيروهم مليح. انا ما غاديش نديرها في ال congélateur لخاطرش ماشي مليحة زعما بزاف، فهمتوني؟ غادي نبلع عليهم ونديرهم في الثلاجة مع الخضر تحت normal. خليتكم على خير، ايا بسلامه.